فله
اللهم زد فزد. وهم لا
कमाल कर दिया बाबा। कुल इन्ननी हदानी रब्बी
لا شريك له وبذلك أمرت. قل قل أغير الله أبغي ربا قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم الله أكبر नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर। नाराए रिसालत, या रसूल अल्लाह, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत। अल्लाह अकबर فليعبدوا رب هذا
الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله